السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غادي نشارك معكم واحد الكيكة زوينة بالقهوة والكاكاو. قبل ما نبدا معكم، فضلا وليس أمرا، عملوا لي جيم، عملوا لي اشتراك باش توصلوا باقي الوصفات. والآن نبداو على بركة الله. بالنسبة للمقادير كنحتاجو هنايا واحد كاس ديال دانون، يعني دانون الفاني أو طبيعي. هنايا كاس ديال الحليب، ما يعادل كاس العنبة. كاس لاروب ديال الزيت، ما يعادل كاس العنبة كذلك. هنايا كاس ديال السكر سنيدة. عندي هنايا واحد زوج باكيات ديال الخميرة ووحدة ديال الفاني. دائما بكأس العنبة، هاد الزلافة كتعادل كأس العنبة. هنايا 3 البيضات. بالنسبة للتزيين، انا غادي نزين هنايا بالقرقاع، شوية د القرقاع وشوية د اللوز، وعندي هنايا البندق، وباقي عندي مازال مكسرات اخرين، منهم التمر ومنهم كذلك اللوز محمر. هي باش غادي ندير تزيين، والتزيين كيبقى اختياري. دابا غادي مازال عندي هنايا جوج كيسان ونص ديال الدقيق، جوج كيسان ونص ديال الدقيق ما يعادل 250 غرام. وعندي هنايا واحد قبصة ديال الملح. عندي هنايا واحد لاغوم ديال الشوكولا. وهنايا عندي الكاكاو. بالنسبة للكاكاو عندي جوج معالق كبار ديال الكاكاو. هادو هما المقادير. دابا غادي ننتقلوا لطريقة التحضير بإذن الله. غادي نبداو على بركة الله. اول حاجة غادي ناخذ واحد الغيسيبيون، غادي نهرسوا فيه واحد 3 د البيضات. بالنسبة للبيض خصو يكون حجم كبير. الا كان عندنا البيض حجم صغير نديرو 4 البيضات. ودائما البيض خاص يكون بحرارة المطبخ باش تصدق لينا الوصفة ديالنا. غادي نضيفو واحد الساشية ديال الفاني. غادي نضيفو واحد الكاس ديال السنيدة. هاد الكاس ديال السنيدة كيعادل كاس ديال العنبة. هاد الزلافة كتعادل كاس ديال العنبة عفوا. دابا غادي نطربوا الخليط ديالنا، غنحاولوا نطربوا لمدة واحد 4 دقائق حتى ل 5 دقائق حتى يطلع لينا الخليط تيولي ابيض وخفيف. هاد العملية هي اللي كتخلي الكيك ديالنا ناجح، وكيجي طالع وخفيف من الداخل، ما كيجيش مدقص. دائما ملي كنطربوا البيض مزيان مع السكر حتى كيولي الخليط ثقيل بحال هذا الشكل هذا، غنوريكم بحال هكا. تيجي الكيك ديالنا زوين وتيجي خفيف من الداخل. وكنقدروا نكتبوا مثلا به الارقام بلا ما يتقطع. كنواصلوا التطريب. كل ما طلع لينا هذا الخليط ولا ثقيل، كل ما كان الكيك تيجي زوين. هانتوما يا الخليط جا كيف بغيتو على هذا الشكل هذا يكون. تقدري تكتبي به مثلا وداك الشريط ما كيتقطعش. دابا غادي نضيفو واحد الياغورت طبيعي او فاني بحال تيعطيو نكهه وتيعطيو حتى واحد الكيك تيجي خفيف. هذا الياغورت طبيعي او دانون ديما تيساعدوا الكيك باش يجي خفيف. طربوا غير شويه، ما نكثروش التراب. غادي غير نخلطوه وغادي نزيدو الزيت على شكل دفعات. عندنا كاس لاروب ديال الزيت، نضيفوه على شكل دفعات ونحاولوا ما نخليوش الخليط ديالنا يهبط. غنطربوا غير شويه وغادي نحبسوا. هنايا غادي نضيفوا داك نص كاس ديال الحليب. عندنا نص كاس ديال الحليب. غادي ناخذ واحد شويه من الحليب غنزيدو على نيسكافي، حيتاش العجين ديالنا غنقسموه على جوج. النص غادي نديرو ليه الكاكاو، والنص الاخر غادي نديرو ليه نيسكافي او قهوه سريعه الذوبان. ونزيدو نطربوا واحد شويه. دابا صافي سالينا. في هذه المرحله هذه غادي نحاولوا ناخذوا الدقيق ديالنا. انا خدات لي جوج كيسان ونص ديال الدقيق. نتوما تقدر تاخذ لكم قل او اكثر على حسب البيض وعلى حسب النوعيه ديال الدقيق. ودائما الكيك ما خصوش تكثروا ليه الدقيق. غندير واحد جوج خمارات. هنايا غادي نبداو نخلطوا وغنبداو نطلعوا من التحت للفوق. نضيفوا الدقيق ديالنا
ضفنا كنضيفو غير بشويه بشويه، ونحاولو نطلعو من الفوق للتحت باش ما يتقلش لينا، باش ما يهبطش لينا الخليط. دائما من الأسفل إلى الأعلى، حركات دائرية. وهنايا تنضيفو الدقيق شويه بشويه، تنضيفو على شكل دفعات، ما خصناش نضيفو الدقيق مره واحده، وكنستمروا هكذايا حتى كنكملوا الكميه ديال الدقيق اللي عندنا. ومره مره نراقبوا الخليط ديالنا، تنشوفوا عين ميزاننا ما يجيش ثقيل بزاف، حيت بعض المرات كاين الدقيق اللي كيشرب. وحتى على حسب الحجم ديال البيض، كاين البيض اللي كيكون كبير، وعاود كاين البيض اللي تيكون صغير. هنايا غادي نضيف واحد شويه ديال الخل كيعطي واحد الهشاشه لهاد الكيك، وحتى تيعطيه واخا يبقى يومين 3 ايام تيبقى الكيك رطب، واخا انه ما غاديش يبقى. ان الوليدات كيعجبهم هاد النوع ديال الكيك اللي ديال الشوكولات وديال القهوه، تيجي زوين هذا الميكساج ما بين الشوكولا والقهوه، تيعطي واحد المذاق زوين. هذا هو الخليط كيف بغيتو، خصو يكون بحال هكا، هكا خاصو يكون الخليط. هاد الخليط هذا تقدروا ديروا فيه به حتى الجينواز، تيطلع به زوين. هنايا غادي نقسم الخليط على جوج، غادي ندير نفس الكميه. انا خديت منه واحد شويه، حيت درت منه واحد جوج كاب كيك، واحد جوج ديال لي كاب كيك عملتهم لولدي. هنايا واحد غادي ندير فيه الكاكاو، 2 معالق ديال الكاكاو. ها الخليط الثالث اللي قسمت درت به الكاب كيك لولدي. عندي ولدي تيعجبو الكاب كيك اكثر من لو كيك، مع انه نفس العجين، الا ان الاطفال عندهم اختيارات خاصه. دابا غادي ناخذ الكاكاو ديالنا، غادي ناخذ الخليط الاول، غادي نضيفوا ليه واحد 2 معالق ديال الكاكاو، نحاولوا نغربلوهم باش ما يكونوش فيهم دوك الحبيبات. وهنايا غادي نزيد واحد شويه ديال السكر كلاصي، لان الكاكاو مر، وحتى السكر ما كثرتش انا في هاد الكيكه هذه، ما كثرتش فيه السكر. بالنسبه للكاكاو كيكون مر، فزدت واحد المعلقه ديال السكر كلاصي مع الكاكاو. هنا غادي نخلط كلشي، وغادي نحطو على جنب، وناخذ الخليط الثاني ان شاء الله. غادي ناخذ الخليط الثاني، غادي نحاول ناخذ هذيك نسكافي اللي درت لها شويه الحليب اللي ذوبناها في واحد الكاس، غادي نقبطوها، غادي نخلطوها، وغادي نضيفوها لهذا الخليط الثاني. هاد الميكساج ما بين النسكافيه وما بين الكاكاو كيجي زوين. هنايا كناخذوا ديك النسكافيه كنحاولوا نضيفوها لذاك الخليط الثاني، معلقه صغيره ديال نسكافيه في شويه الحليب. دابا غادي نخلطو، نخلطو كلشي. صدقوني كيجي هاد الكيك زوين بزاف، سيرتو مع داك الكاكاو وداك الكركاع اللي درت ليه في الوسط. مازال غادي ندير ليه المكسرات في الوسط، وزينته بداك البندق، عاطي صراحه منظر ومذاق رائع. صافي دابا انا خلطت كلشي. هذا درت فيه هاد هنا خلطت فيه القهوه، وهذا درت فيه الكاكاو. غادي ناخذ واحد المول ديالنا، غادي نديرو فيه الزبده، وغادي ندهنوه بالزبده ونديرو ليه الدقيق. دابا غادي نخوي الخليط ديال الكاكاو في الاسفل، او الخليط ديال اللي بغيتو. تقدروا ديروا ديال القهوه في الاسفل، او ديال الكاكاو في الاسفل، اللي بغيتو بحال بحال. عاد نخوي فوق منه، نحاول نقادو. غندير شويه الكركاع الوسط، ديك الطبقه الاولى ملي كدير فيها الكركاع وكتخوي عليها الخليط ديال القهوه كتجي رائعه في المذاق وحتى في الشكل، خصوصا العشاق ديال القهوه والعشاق ديال القهوه ديال النسكافيه وديال الشوكولا، تعجبهم هذا النوع ديال الكيك. دابا تندير الطبقه الثانيه
اللي الخليط الثاني اللي فيه نيسكافيه. هنايا الفران مشعول على درجة حرارة 200 درجة، خصو يكون سخون مزيان. من بعد غنعمل فيه الكيك ديالنا وغنطفي الفوق وغنخليه يطيب على درجة حرارة 180 درجة مدة 40 45 دقيقة ونقدمو ليكم. نخليه يطيب على خاطرو. وهنايا الكيكه ديالنا بعد ما طابت، ها هو الشكل ديالها، شكل رائع، شكل زوين، شكل راقي. زينتها بالمكسرات، البندق، الكركاع، اللوز محمر، ودرت ليه شويه البودر ديال الشوكولاط من الفوق، شوكولاط محكوك من الفوق. هذا هو التزيين. صراحه جات زوينه، جات رائعه، وخصوصا المذاق يا سلام. نتمنى تجربوها، وإلا عجبتكم عملوا لي جيم، عملوا لي اشتراك باش توصلوا باقي الوصفات. وهنايا غادي نقطع واحد المرصو باش تشوفوا ان شاء الله. راه تتبان زوينه وكتبان كتشهي. صراحه كيكه زوينه بزاف، لا في المذاق ولا في الشكل. انا غادي نقطع لكم واحد المرصو. كتجي زوينه رطبه الوسط وكتجي هشيشه بزاف، واحد المذاق رائع، خصوصا ديك القرمشه ديال الكركاع اللي كتكون في الوسط، ومع مذاق نيسكافيه والكاكاو. نتمنى تجربوها ان شاء الله وردوا عليه في التعاليق كي جاتكم. راه ماشي ما فيهاش مكونات غاليه بزاف، كل واحد كيزين بالطريقه اللي بغا. تزينوها بالكاوكاو، تزينوها بالزنجلان، بالكوك. شوفوا ما شاء الله، شوفوا دوك الطبقات الجوج ومع داك الكركاع الوسط، كتجي زوينه، كتجي رائعه. نتمنى تعملوا لي جيم، تعملوا لي اشتراك، وتعملوا لي تعليق من عندكم.